عليكم l'équipe، j'espère que vous allez bien. معكم مستر روجر ب nouvelle vidéo. على بالي بلي طولت عليكم بزاف. المهم بغينا نبداو série جديدة تاع eFootball PES في التليفون. ما تنساش دير abonner، j'aime وتبارطاجي vidéo max de partage. وخلينا نبداو معاكم les events اللي راهم جايين. كيما راكم تشوفوا راهم عاودوا حطوا لنا ايتو، كرويف وايريك كانتونا. Anyway، هادو كامل goal poacher تقدروا تلعبوا بهم. انا pour moi ايتو c'est le meilleur، وتقدر تجيب كرويف وايريك كانتونا. اذا كاين abonnés وكاع نشوف الدعم غادي ندير لكم الثغره، وكما قلت لكم الا شفت الدعم وكاع غادي ندير لكم الثغرة كيفاش تجيبوا واحد من هادو ثلاثه. L'event الزوج اللي غادي دايرينه ثاني هو تاع شنو؟ Normalement دوك نروح نشوفو l'event واش راهم حاطينه. في ال deuxième event راهم حاطين هذا joueur شنوي، edge crossing و monument dribbling. Okay، شينجي اونو هيروكي سان. هذا على بالي ما كاش غادي يسبيني عليهم، وخطيكم ما تسبينوش عليهم. كاين 100 joueur وكاع، ولا كاين زوج برك épique. انا سماي ما كان تسبيني عليهم، و déjà ما غاديش تلعبهم هما. صح شنو glitch وكاع، ولا ما تخطيك منهم. روحوا l'event اللي دايرينه الثالث تاع المدافعين الايطاليين وراس حربة. كيما انا ايطالي 2006 pack هذا تاع épique، راهم دايرين فرانسيسكو توتي وغانارو غاتسو واندري بيرلو. هذا pack صح يستاهل تسبيني عليه، ومنهم توتي لا جبته خويا بصحتك، goal poacher واعر. Normalement يا hole player يا goal poacher، مازال ما شفتها ما دخلت في ال jeu. عندكم غاتسو تاني ما نهدرش عليه كاع، و بيرلو تاني بلا ما نهدر عليه. المهم كان هذا هو الفيديو تاعنا اليوم، شرحنا لكم شوية des events واش راه جاي واش ما جاي. حنا نقارو باش يديروا لنا كريستيانو رونالدو، بالك يديروا بالك ما يديروش. المهم الا داروه enjoy، so خليكم معنا.